اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم لك الحمد كما ترضى لك الحمد حتى ترضى لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء لك الحمد أنت الآخر فليس بعدك شيء لك الحمد أنت الظاهر فليس فوقك شيء لك الحمد أنت الباطن فليس دونك شيء إياك نعبد وإياك نستعين لك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكافرين ملحق اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك إياك نعبد وإياك نستعين لا رب لنا سواك فندعه ولا معبود لنا سواك فنرجوه أهل أنت أن تعبد وأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تشكر لك الحمد حمد الحامدين ولك الشكر شكر الشاكرين اللهم لك الحمد عدد خلقك لك الحمد زينة عرشك لك الحمد رضا نفسك لك الحمد مداد كلماتك اللهم لك الحمد أنت الحق وقولك الحق ووعدك الحق والنبيون حق والجنة حق اللهم لك الحمد كما ترضى لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد كما نقول لك الحمد خيرا مما نقول لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لك الحمد على نعمة الصيام لك الحمد على نعمة القيام لك الحمد على نعمة الإسلام لك الحمد على نعمة الإيمان لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لا إله إلا الله العلي الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم نسألك اللهم موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار والفوز بالجنة والنجاة من النار
والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها وأولها وآخرها وسرها وعلانيتها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم أعنا على الصيام والقيام، اللهم أعنا على الصيام والقيام، اللهم أعنا على الصيام والقيام، ومتعنا بالصحة والعافية، وبارك لنا في أمورنا كلها، واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا خطايانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.